أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قولوا آمنا بالله قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم मद क्यों मिस करते इला की मद किया وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسماعيل وإسحاق وإسحاق ويعقوب والأسباط ويعقوب والأسباط والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم لا نفرق بين أحد منهم نفرق راغنا باریک کرے لا نفرق بين أحد منهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون ونحن له مسلمون فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به ما آمنتم به ये दो गुने हैं ما ما آمنتم به ما آمنتم به आपने तुम मीम वाला गुना नहीं किया फिर पढ़े ما آمنتم به فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا دوني دو فإن آمنوا بمثل ما
آمنتم به فقد اهتدوا فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما في شقاق فإن تولوا فإنما هم في شقاق पहले लफ्ज़ गलत पढ़ दिए फ़इन वइन तवल्लौ وإن تولوا فإنما هم في شقاق فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم नहीं الله फसयक्फी या को लंबा कर ले फसयक्फीकहुम अल्लाह فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم وهو السميع العليم صبغة الله صبغة الله صبغة الله صبغة الله ومن أحسن من الله ومن أحسن من الله صبغة صبغة ومن أحسن من الله صبغة ومن أحسن من الله صبغة बहुत मोटा पड़ेगा صبغة صبغة ونحن له عابدون ونحن له عابدون